بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. بإذن الله تعالى نبدأ نرسم أسفلت باستخدام البوينت كلاود. قبل أي حاجة طبعا نظبط اليونتس بتاعتنا. نروح هنا على نخليها مترز، نقول له أوكي. طبعا هنضيف البوينت كلاود. إزاي بقى نضيف البوينت كلاود على الكاد؟ نكتب اتاتش بوينت كلاود. تمام؟ أهي بوينت كلاود اتاتش. هتختار طبعا الار سي بي فايل بتاعك وقول له اوبن. تمام، زي ما انتم شايفين يوز جيوغرافيك لوكيشن مقفوله. ليه؟ لان انت شغال الشغل بتاعك ما كانش باحداثيات، فطبيعي مش هتلاقي يوز جيوغرافيك لوكيشن متفعل. تمام كده، تقول له اوكي. ادي الشغل البوينت كلاود بتاعك نزل على كده اهوت. نبدا بقى نرسم الاسفلت، بس قبل ما نرسم الاسفلت عايزين نوضح الحدود بتاعه المبنى اكتر. نعمل كده ازاي؟ ندوس كده على البوينت كلاود نفعلها. تمام، ونروح هنا عند السكشن بلان ونقول له خليها لي بوتون. وطبعا هتلاقي هنا في خط ابيض ظهر اهوت، هتدوس عليه كده وتروح عند العلامه الزرقاء اللي هنا ديت وتقول له سلايس. تمام، وتقوم جاي ضاغط هنا، هتلاقي ظهر هنا حاجات معينه اللي هي ايه ده بقى؟ ده بيقول لك ارتفاع الشغل بتاعك. يعني انت عايز الارتفاع بتاعك يكون كام من السكشن اللي انت هتاخده. يعني انت حالا هتاخد سكشن عرضي للبوينت كلاود بتاعتك، انت عايز يكون ارتفاعه كام؟ ارتفاع السكشن ده والله مثلا هنعوزه 3 متر. تمام، وسمك السكشن ذات نفسه لو احنا زودنا كده وبدأنا نشغل الشغل 3 دي، شايفين واخد سمك معين من المبنى. هو ده المفروض اللي هو العلامه اللي هنا دي. تمام، ده بيقول لك سمك السكشن العرض بتاعك عايزه قد ايه. احنا نقلله شويه، نخليه مثلا 1. هتلاقي ان السكشن بقى سمكه بدأ يقل اهو، عايزينه نص. تمام، وعايزين ارتفاعه كام؟ نقلل ارتفاعه شويه عشان يجيب كل التفاصيل اللي كانت في المبنى من تحت. نخلي ارتفاعه مثلا، ندوس هنا على الخط الابيض ده ونخليه نص برضه. تمام كده، جاب لي المبنى حدوده من تحت، من الحدود المبنى من تحت. نبدأ بقى ندوس هنا عند التوب، نبدأ نرسم الاسفلت بتاعنا. هتلاقي كل التفاصيل بتاع المبنى من تحت جايه بالظبط. تمام، زي ما انتم شايفين البلدوره اللي كانت هنا مش ظاهره، عايزين نظهرها. نعمل ايه؟ نروح برضو ندوس هنا عند الخط الابيض ده وننزل تحت شويه. يعني زي ما احنا قلنا ان ده المفروض ارتفاع السكشن العرضي، هو كده حالا ارتفاعه نص. طب انا لو عملته بالسالب، سالب مثلا 20، هتلاقي ان البلدوره ظهرت اهي. وابدا بقى ارسم الحدود بتاع البلدوره كويس. ده لو انت عايز ترسم حدود البلدوره. تمام، بس حالا نرسم الاول المبنى بتاعنا. جايين قايلين هنا ان هو كان نص. تمام، نبدا بقى نزوم، نروح عند هوم ونبدا نعمل بول لاين، ونبدا بقى نرسم قاع على قد ما نقدر. تمام، بس ما فيش فيه حاجه، المفروض بقى ترسم انت تشف منه كده. طبعا ده كان هنا سلم جوه المبنى، خليك انت في اللي تحت وابدا كمل الاسفلت ككل لكل التفاصيل دي. تمام، انا كنت رسمه قبل كده. تمام، تعالوا بقى نشوف الشغل بعد ما انا خلصت رسم. طبعا بتعمل لايرات لكل واحد فيهم اهو، لاير لكل مثلا كليه الطب البيطري. تمام، واخده لون معين، واللي هي المشيه المفروض قدامها للبلدوره. طبعا ده كان مبنى تبع كليه هندسه اللي هو المبنى البرامج النوعيه. طب لو احنا عايزين برضو نخليه في لاير لوحده، طبعا من لاير بروبرتيز ونقول له اد لاير ونسميها برامج نوعيه عشان تظبط الشغل بتاعك. ونديلها لون معين ايا يكن، نقول اوكي. تروح من هنا خدت لون اهي. تمام، هكذا ان ده كان طب اسنان. برضو تروح هنا عند اللاير بروبرتيز وتعمل لاير جديده وتسميها طب اسنان، وتروح محددها ومختارها هنا ان هي دي طب اسنان بس. وهكذا وتظبط الشغل بتاعك بقى، شغل الاسفلت اللي احنا عارفينه. تمام، هي دي الفكره بتاعتنا كلها، اللي احنا عملنا السكشن العرضي واخترنا ارتفاعه وسمكه وبدأنا نشف منه الاسفلت بولي لاين عادي زي ما احنا بنعمل عادي في اي شغل. تمام كده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك.